من خبرتي مع القضاء المصري ولأن أنا مريت بعدة مراحل وجولات مع القضاء المصري. وفي الدرجة الأولى في التقاضي يكون القاضي عادة صوت وزير العدل. رغم بس ده هيزعل منك القضاء. معليش أنا بقول لك ما أنا بزعل الناس كتير أهو. مش قلت لك أنا بتكلم بصراحة. بس ده كان أيام مبارك، أنت كنت بتتكلم عن الحكم اللي كان ضدك أيام مبارك مش بعد الثورة. سيدي العزيز أنا بقول لك خبرتي خبرة محدودة وبختار كلماتي بدقة طبعا. ففي ضوء خبرتي إنه القضاء على المستوى الأول قبل الاستئناف وبالقطع قبل النقد بيبقى تحت تأثير وزارة العدل والنائب العام. وبالتالي إذا كان النظام هو اللي كيف القضية أو لفق القضية فبيختار دايرة ملاكي بيسموها القضاء نفسهم بيسموها دايرة ملاكي. دايرة ملاكي يعني تبع الحكومة فتفعل ما يشار به عليها. ده خبرتي. فأنا لم أستبعد لأن الحكم أولا المحاكمة كلها لم تستغرق ساعتين والعدد كبير جدا من الناس. اثنين إنه حكم بالإعدام على هذا العدد الكبير. بس ممكن تقول الكلام ده في قناة مثلا مصرية يا عم في أنا قناة لكن تقولها في قناة لا ولا إيه؟ لا مش لكل مقام مقال؟ لا. أنا أستاذ جامعي طبعا مش معقولة الحقيقة بالنسبة لي تقبل التأويل هنا ثم أغيرها هناك. لا تغيرها. لا يا سيدي أنا بتكلم عن نفسي. نعم. أنت محمود أنت راجل خبير إعلامي إنما أنا راجل أستاذ جامعي. فالأستاذ الجامعي ده مباشر صريح عن الحقيقة. وهو ده تعريف المثقف هو الذي يقول الحق في وجه السلطة أيا كانت السلطة. سلطة سياسية سلطة إعلامية سلطة دينية مش مهم. المهم ده اللي حصل. فرغم ان انا اكتشفت ده انما قلت الكلام اللي انا يرضى عنه ضميري.